الوضع في الشرق الأوسط وصل لمرحلة اللا عودة، وكل طرف من الأطراف أصبح بيتحضر لحرب كبرى تدمر الطرف الآخر. الكيان مؤخرا أدرك أنه كل الأحاديث عن السلام والحلول السياسية ما لها أي قيمة، وأنه المسلمين ما رح يقبلوا فيه أبدا، وما عم بيشوفوا إلا بشكل واحد أنه هو فقط العدو اللي نهب مقدساتهم وأراضيهم. مشان هيك أدرك الكيان أنه كل الكلام عن التطبيع والسلام حكي فاضي وما له أي وجود على أرض الواقع. الحل الوحيد مع العرب هي الحرب وبس. بس هاي المعادلة السياسية أدخلت الكيان في مشكلة كبيرة، لأنها حولت الحرب الحدودية مع العرب إلى حرب وجودية. يا أما بينتهوا العرب وبيتحول الكيان للكيان الأكبر اللي بيحكم من النيل إلى الفرات، أو بيضل الكيان الصغير وبينتهي هذا الكيان من الوجود خالص. هي المعادلة الوحيدة اللي رح تحقق للكيان اللي بيتمنى وبيحلم فيه، ولكن في نفس الوقت بتجازف بوجود الكيان من أساسه، لأنه الحروب الوجودية بتنتهي بانتهاء طرف من الطرفين، أما كل شيء أو ولا أي شيء. والكارثة الأكبر أنه الكيان معه من 3 ل 4 سنوات فقط مشان يحقق مخططه في الشرق الأوسط. فهل بيلحق الكيان وبيقضي على أعدائه بهذا الوقت القصير، ولا هذا الكيان رح ينتهي من الوجود وعم يعيش آخر أيامه ونحن على أعتاب أنه نعيش تحرير المقدسات والأراضي العربية المحتلة؟ في الحلقة السابقة حكيت معكم عن صعود التحالف السني لمواجهة الكيان، وفي هاي الحلقة رح أحكي لكم عن مخطط الكيان لمواجهة هذا التحالف السني، وفي هاي الحلقة كمان رح أكمل لك خطة الكيان لتدمير العرب والمسلمين. فيا ترى لمين الغلبة، وهي الحرب رح تنحسم لأي طرف؟ كل هاد وأكتر رح أشرح لكم إياه بتفاصيل هاي الحلقة اليوم. مشان هيك كمل هاي الحلقة للآخر. أنا عامر داود وأهلا فيكم مع خطة الكيان الشيطانية في الشرق الأوسط الجديد. المثل عزيزي المشاهد بيقول: لو اللقمة كبيرة عليك قسمها على قطع صغيرة، بعد هيك أبلعها. وهذا المثل بيلخص الوضع الاستراتيجي للكيان بالكامل. الكيان يا صديقي المشاهد صحي على كابوس أعدائه فيه أصبحوا قده ب20 مرة على الأقل. مصر تحولت لدولة ضخمة بتعداد سكاني 120 مليون نسمة، وبتعبئة عسكرية بتوصل لل20 مليون مقاتل. تركيا مثلا أصبحت تقريبا 85 مليون نسمة وبتعبئة عسكرية بيقولوا ما بين 4 و5 مليون مقاتل. سوريا أصبحت بحدود 25 مليون نسمة سواء مغتربين أو بالداخل، وبتعبئة عسكرية توصل للمليون مقاتل. نفس الكلام للأردن، أصبحت 11 مليون نسمة بتعبئة عسكرية بتوصل لنص مليون مقاتل. أما في دولة الكيان عدد اليهود فيها 6 مليون نسمة وبتعبئة عسكرية قوامها 440 ألف مقاتل. وهذا بيبين لك شيء واحد، أنه الحسبة استراتيجيا وعسكريا مو بس بقت في صالح العرب، لا، الحسبة صارت بتقول انه هاي الدول حتى لو متأخرة تكنولوجيا عن الكيان رح يكون لها القدرة على تدمير هذا الكيان. كيف رح يصير هذا الشيء؟ رح اقول لك في هاي الحلقة. المنتصر في أي حرب يا أخي المشاهد ليس المتقدم تكنولوجيا ولا اللي بيملك سلاح أحدث. المنتصر بيكون اللي عنده القدرة على تحمل الخسائر بشكل أكبر. ألمانيا على سبيل المثال كانت في الحرب العالمية الثانية متقدمة تكنولوجيا عن الاتحاد السوفيتي بسنين ضوئية، ورغم هيك الاتحاد السوفيتي هو اللي انتصر بالأخير. طيب ليش؟ لأنه الاتحاد السوفيتي كان عنده قدرة على تحمل الخسائر أكثر من ألمانيا بعدة مرات. الاتحاد السوفيتي خسر في الحرب العالمية الثانية ب21 مليون قتيل، ورغم ذلك لم ينهار الاتحاد السوفيتي وظل يهاجم ألمانيا بموجات بشرية ما لها آخر لحد ما انهارت ألمانيا اللي متقدمة تكنولوجيا. مشان هيك أي حدا بيحكي لك على أنه عدد السكان ما له أي قيمة وأنه الكيان بيقدر مثلا يرمينا بشوية قنابل ويقضي على العرب كلهم، هذا كلام واضح أنه فارغ. الكيان يا عزيزي لو بإيده يعمل هذا الشيء والله لا يعمله بكرة الصبح وما ينتظر 48 ساعة. الكيان اللي بيمنعه انه يدمرك انه مو قادر يدمرك لا اكثر ولا اقل. طيب هل هذا الكلام معناته انه الموضوع اصبح محسوم لصالحنا والكيان بعد ايامه الاخيرة ورح ينتهي او تنتهي هاي القصة؟ في الحقيقة لا، الموضوع مو بهاي السهولة، لانه الكيان عنده خطة لمواجهة تضخمك الكبير هذا، وهي الخطة هي انها هو تفتيت جديد للدول العربية. بس الموضوع مو بهاي البساطة كمان، وخطة الكيان مو سهلة ابدا. ومشان تفهم هاي الخطة من وين بدأت
انتهت لازم نرجع بالزمن ل 110 سنين لورا. مبروك يا اخي المشاهد، الحرب العالمية الاولى انتهت، والانجليز والفرنسيين الطيبين اللطيفين وعدوا العرب في الشرق الاوسط بتأسيس دول مستقلة لهم، وانهم رح يصيروا احرار، وانهم رح يسيطروا ويصيروا المتحكمين في قرارهم السياسي. وطبعا هذا الكلام كلام فارغ، طبعا اليوم اكتشفنا ما تحقق منه ولا اي شيء، لانه الانجليز والفرنسيين للاسف كانوا بيعرفوا انهم لو تركوا هي المناطق تنشئ دولة قوية واضحة وضخمة رح تتحول لقوة عظمى في الحال. رح يرجع المسلمين لامجادهم القديمة، ورح ينشئوا دولة بتمتد من اسبانيا ممكن غربا وحتى حدود الصين شرقا. مشان هيك انجلترا وفرنسا وهن عم ينشئوا هي الدول العربية قرروا انهم يفتتوا هي الدول العربية لعدة دول اصغر مشان يسهل التحكم فيها، ويكون بينهم باستمرار نزاعات حدودية وحروب طائفية، وهذا رح يمنعهم من التركيز على الصعود كقوة عالمية اسلامية مثل ما كان في السابق. وهذا التفتيت رح يخدم اللاعب الجديد اللي هن بدهم يحطوه في الشرق الاوسط، وهذا اللاعب وللاسف هو الكيان اللي نحن عم نشوفه. ما كان بينفع يا اخي المشاهد انه الشام والعراق والجزيرة العربية تتحد باكملها في دولة ضخمة ونسميها دول العرب الكبرى، لانه هي الدولة وبمنتهى السهولة رح تبتلع الكيان الصهيوني ورح تدمره وهو لساته في المهد. مشان هيك قرر الانجليز والفرنسيين انهم يقسموا الشام الى 4 دول، والعراق يتقسم لدولتين، وكل دولة رح تتكون من عدة طوائف دينية وعرقية، وبالتبعية هذا رح يخلق حروب اهلية ونزاعات عرقية ما لها اخر. ولو قدرت اي دولة من هي الدول الصغيرة انها تتخلص من الحروب الاهلية الداخلية والمشاكل الحدودية مع جيرانها، ما رح يكون عندها القدرة انها تبدأ حرب مع الكيان. ولو حصلت المعجزة واعلنت اي دولة مثلا من هي الدول الجديدة الحرب على الكيان، رح يكون هذا بعد وقت طويل جدا، رح يكون الكيان استغل هذا الوقت في تقوية كيانه السياسي والعسكري، ورح يكون الانتصار عليه شبه مستحيل. وهذا بالضبط اللي حصل في اول حرب حقيقية كانت ما بين الصهاينة والعرب، كانت سنة 67، يعني بعد انشاء الكيان ب20 سنة، وطبعا انتهت بانتصار الكيان اللي ثبت اركانه في حكم الاراضي المحتلة. وبهذا الشكل بيكون الغرب نجح وبشكل ساحق في انه يمنعك انك تكون قوة عظمى، لانه رح يكون شغلك الشاغل هو انك يا اما تحل مشاكلك الداخلية والنزاعات العرقية والحروب الاهلية، او انك تحلم انك تدمر الكيان، وهذا رح يكون اقصى طموحك في وضعك هذا. لكن ما رح يكون عندك طموح انك تصير قوة عالمية. انت لو سألت اي شخص عربي اليوم شو هي اكبر احلامك، رح يقول لك اننا نحرر اراضينا من الكيان، ما رح يقول لك اننا نصير قوة عظمى. هذا بسبب كم المشاكل اللي العرب يعيشوها او اللي بيعيشوا فيها، وكل هذا حصل بسبب التقسيمة اللي خطط لها الانجليز والفرنسيين في اتفاقية سايكس وبيكو. في هاي الاتفاقية يا اخي المشاهد ظلموا الكل، ما عطوا اي عرقية حقها، مشان لو في عرقية او طائفة وحدة اخذت حقوقها هذا بيهدد وجود الكيان، فانشأوا دول هجينة. فمثلا قرروا انهم ما يعطوا الاكراد دولة، ووزعوا الاكراد ما بين 4 أو 5 دول، لكن هذا رح يخدم مصالحهم، لانه الاكراد طبعا بعدد 70 مليون اليوم اكيد رح يسعوا الى انهم ينشئوا لحالهم دولة، وهذا يعني انه الاكراد في كل دولة رح يكون عندهم مشكلة مع مركزية هاي الدولة، لانهم رح يشوفوا حالهم مظلومين، وهذا شيء صحيح. ولك ان تتخيل يا اخي المشاهد انه الموصل في البداية كانت ضمن الاراضي السورية لو طلعت على الخريطة القديمة، ولكن الموصل باغلبية سنية، وهذا معناه انه هن خلقوا دولة سنية ضخمة وين على حدود الكيان، وهاي الدولة رح يكون عندها القدرة انها تدمر الكيان وهو لسه في البداية في المهد يعني. وهذا معناه كمان انه العراق رح تصير مجرد دولة صغيرة في الجنوب، ورح يكون باغلبية شيعية، وشكل التقسيم هذا في الحقيقة بيقلل المشاكل العرقية والمذهبية داخل الدول العربية. ومشان هيك فكروا سايكس وبيكو في حل كتير خبيث، انهم يضموا الموصل للعراق، وبهذا الشكل تصبح نصف العراق الجنوبي شيعة تقريبا، والنصف العراق الشمالي سنة. اما بالنسبة لسوريا بعد خروج الموصل من اراضيها اصبحت الدولة السورية اصغر بكتير، هذا غير انهم ضموا الساحل العلوي للداخل السوري، وبهيك اصبحت سوريا بتتكون من اكراد وسنة وعلويين ودروز. وطبعا هي التشكيلة رح تخلق مشاكل كتير كبيرة في المستقبل، وهي هي شكل الخريطة اللي كان عليها الشرق الاوسط في التقسيم الاولي ما قبل التعديل. مشان هيك بقدر اقول لك وبمنتهى الوضوح انه اتفاقية سايكس وبيكو هي اللي تسببت في الحرب الضخمة ما بين الشيعة والسنة في العراق. اتفاقية سايكس وبيكو هي السبب في الحرب الاهلية اللبنانية
اليابانية سنة 1975 ولحد سنة 1990، واللي راح ضحيتها أكثر من 120 ألف شخص. هم يا أخي المشاهد خلقوا دولنا بمشاكل موجودة في أساسها الداخلي أصلا، هم دمرونا من أول يوم أو أنشأوا دولنا بهذا الشكل. وطبعا كل هذا بيخدم كيان واحد وهو الكيان الصهيوني، لأنه هو قاعد مبسوط ومرتاح وما في أي حدا بيقرب عليه، وبهيك رح يكون الغرب سهل على الكيان مهمته بشكل كتير كبير. طيب شو هي يا ترى مهمة الكيان الرئيسية؟ الكيان يا أخي المشاهد عنده مصطلح في علم السياسي يعرف باسم الدولة الوظيفية، بمعنى دولة عندها وظيفة مهمة لازم تقوم فيها على أكمل وجه، مو مطلوب منها أي شيء تاني. هاي المهمة هي إن العرب يعلاقوا مع بعضهم، وطبعا مو محتاج أقلك إنه إسرائيل عم تنجح في هاي المهمة بشكل كبير، وهذا الكلام أنا مو جايبه من خيالي. بحب أقلك إنه رئيس الوزراء لدولة الكيان السابق نفتالين بنيت، هيك يمكن اسمه، قال إنه الكيان ما هو إلا حاملة طائرات أمريكية في الشرق الأوسط بتحكم هاي المنطقة باسم أمريكا. هذا كلامه هو. وجو بايدن قال إنه الكيان لو ما كان موجود كان يجب على أمريكا أنها تخترع هذا الكيان، لأنه هذا هو أفضل استثمار أمريكا عملته في التاريخ. ويقصد إنه هاي الدولة الوظيفية في الشرق الأوسط اللي بتحارب العرب والمسلمين تمنعهم من إنهم يكونوا قوة عظمى، وبتتحمل هذه اللعبة عن أمريكا. مشان هيك يا أخي المشاهد بدي إياك تفهم شيء واحد، أول خطوة في إصلاح مشاكل الشرق الأوسط يمكن هو التخلص من الكيان. أول خطوة لك في سلم الصعود كقوة عظمى في العالم هو انك تتخلص من الكيان، لانه شغلته الوحيدة هلا يعني هي انه يمنعك من انك تصير قوة عظمى وانك تصعد في دول الصاعدة، يعني تكون واحد من الدول العظمى. ولكن الكيان اصبح عنده مشكلة واصبح مو قادر يقوم بوظيفته على اكمل وجه. طيب شو السبب يا ترى؟ السبب هو انه الدول العربية المفتتة هي اصبحت ضخمة كتير على الكيان، واصبح عندها القدرة انها تبتلع الكيان. مشان هيك الدول العربية في الشرق الاوسط محتاجة لاتفاقية سايكس بيكو جديدة تفتت هاي الدول لدول أصغر. طيب هم ليش ما كانوا عاملين حساب مثلا خلينا نقول تضخم الدول العربية وقت ما كانوا يفتتوا هاي الدول في الأساس من 100 سنة من قبل، وكانوا فتتوها من الأول لدول أصغر بكتير؟ يعني كانوا عملوا حلب دولة مثلا، وحمص دولة، وبغداد دولة، والموصل دولة. رح أقول لك لأنه هم كانوا يظنوا أنه الكيان رح يصير أكبر مما هو عليه هلأ. خليني أشرح لك الموضوع بتفاصيل أكتر وبشكل يعني مفسر، وركز معي كثير منيح بهاي النقطة. في أربعينيات القرن العشرين كانت وجهة نظر الغرب أنه التقسيمة الجديدة للشرق الأوسط ممتازة، لأنه دول الشرق الأوسط بتتكون من إيش؟ من عرقيات مثل ما قلنا، وعرقيات كثيرة، وعدد سكان صغير، وهي هي الخلطة الممتازة لصنع أي دولة ضعيفة. وعدد اليهود في العالم في هذا الوقت كان تقريبا 10 مليون نسمة، وتوقع الغرب أنه العدد هذا رح يزيد بعدد مثلا يصير 30 مليون نسمة على بداية القرن ال21، وتوقعوا انه الكيان رح ينجح في جذب كل اليهود في العالم، وبهذا الشكل رح يكون الكيان دولة ضخمة كتير في الشرق الاوسط تتكون من 30 مليون انسان. ولكن طموحاتهم هاي ما تحققت، والكارثة ما وقفت هون. والدولة اللي تضخمت فعلا هي الدول العربية مو الكيان. مع بداية القرن ال21 وصل عدد اليهود في العالم لل 15 مليون نسمة فقط، وما وصل لل 30 مثل ما كان الغرب متوقع. والكارثة الاكبر انه ال 15 مليون هدول مو عايشين في دولة الكيان مثل ما كانوا متوقعين، بمعنى انه المشروع الصهيوني ما نجح في انه يجذب كل يهود العالم. وعدد اليهود في دولة الكيان حاليا لا يتخطى 6.5 يعني 6.5 مليون نسمة، وفي 6 مليون نسمة موجودين بامريكا، و3 مليون نسمة موزعين ما بين اوروبا وروسيا وامريكا الجنوبية. وبعد احداث اكتوبر الشهيرة اصبح الوضع الامني والاقتصادي سيء كتير، واليهود صاروا شايفين انه دولة الكيان اكثر مكان غير امن في العالم، واصبح من المستحيل انك تقنع يهودي مثلا عايش بامريكا او باوروبا انه يترك الغرب الامن ويجي يعيش في دولة الكيان مشان ينضرب بالصواريخ سواء من جنوب لبنان او من القطاع المحاصر او حتى من ايران. بل العكس، اليهود موجودين في الكيان حاليا اللي هن موجودين بدأوا يهاجروا لدول تانية يقارب من 10% من عدد سكان اليهود في اسرائيل. مشان هيك بقدر اقول لك بمنتهى الوضوح انه المجتمع بينهار ديموغرافيا، والكارثة بالنسبة للكيان ما وقفت هون.
الكارثة أكبر أنه الدول اللي كان عندها مشاكل في السابق أصبحت هلأ أقوى بكتير وأكثر في عدد السكان. يعني تركيا على سبيل المثال تعداد سكانها بقارب ال 85 مليون نسمة. سوريا اللي كان تعداد سكانها لحظة إنشاء الكيان أقل من 3 مليون نسمة أصبحت اليوم تخيل 25 مليون نسمة. مصر اللي كان عدد سكانها 11 مليون نسمة في الأربعينيات أصبحت هلأ 120 مليون نسمة. وهي الأرقام لا يمكن احتوائها في حالات الحروب الشاملة عن طريق التكنولوجيا مهما كانت هاي التكنولوجيا متقدمة، لأنه ما في تكنولوجيا في العالم بتقدر تحقق السيادة العسكرية ل7 مليون يهودي على 120 مليون مصري، إلا أنهم يضربوا المصريين كلياتهم بالنووي. وهذا الخيار ما بينفع إلا في أفلام الكوميديا، طبعا ما بينفع يتحقق على أرض الواقع. والكارثة الأكبر بالنسبة للكيان أنه هاي الدول مو مجرد أعداد وخلصنا هيك، لا، هذا كان زمان. هدول الدول هلأ عندهم جيوش قوية وتسليح عسكري قوي وتصنيع عسكري قوي وأجهزة مخابرات قوية كمان. يعني هاي الدول بالفعل بتشكل تهديد حقيقي على الكيان. مشان هيك الحل الوحيد أمام الكيان هلأ هو إعادة تفتيت الدول لدول أصغر بكتير. هاي الدول طبعا رح يكون بيناتها مشاكل حدودية ونزاعات طائفية وحروب ما بتنتهي. وأي دولة من هاي الدول الجديدة إذا بدها تنتصر على جارتها من وين رح تتلقى الدعم؟ رح أتركك تفكر فيها أنت. بالضبط هيك يا أخي المشاهد، رح تتلقى الدعم من الكيان، وبهيك يصبح الكيان الحاكم الفعلي للشرق الأوسط. وطبعا هيك الكيان رح يتمدد ويبلع هاي الدول الصغيرة وحدة ورا الثانية. مشان هيك على بدايات القرن ال22 يكون الكيان أصبح الكيان الأكبر وبيتمدد من النيل للفرات كما يحلم. هاي هي خطة الكيان للشرق الأوسط، وهذا هو الشرق الأوسط الجديد اللي بيحلم فيه هذا الكيان. مشان هيك كل الحروب اللي بتحصل بين الدول الإسلامية والعربية ما بتخدم إلا الكيان. أي نزاع عرقي أو مذهبي ما بيخدم حدا إلا الكيان. بحب أقول لك أي مسبة تحصل ما بين شعوب الدول العربية هذا بيدعم فكرة تفتيت الدول العربية لدول أصغر. بتمنى أنه أكون وضحت لك الصورة بشكل كبير بهذا الفيديو، وبتمنى أنك تكون استفدت منه كتير. مشان هيك ما تنسى تدعمنا باللايك والشير والسبسكرايب، الاشتراك بالقناة يعني، لأنه دعمك هو اللي بيعطينا الفرصة أننا نستمر في تقديم المحتوى. أنا عامر داود كنت معكم، والسلام عليكم ورحمة الله، بأمان الله.